سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير كامل لاباس. هذا اليوم راح ندير لكم اكزرسيس في الديناميك. كاين واحد سقساني على، قال لي هذا ما فهموش هذا الاكزرسيس، قال لي اسكو تقدري تحطيه لنا وتحط لنا معاه الحل. أنا اليوم هذا هو الاكزرسيس اللي عندنا وراني حليته. هنايا واش عملنا؟ قال لك un courbe de masse M passé sur un support horizontal et tiré avec une force F inclinée d'un angle alpha. صافي دوكا حنا طاونا هذا الجسم على محطوط على سطح، عنا بلي هذا الجسم عنا يكون مطبق عليه قوة F بزاوية ألفا. Son contact avec le support est caractérisé par le coefficient de frottement. هنا يكون عنده le coefficient de frottement يكون مطبق عليه اللي هو هنا عندنا طاولنا في الزوج الستاتيك اللي هو US يساوي 0.4 et dynamique UD يساوي 0.15. On prend G اللي هي الجاذبية يساوي 10. الأول قالك représenter les forces agressant sur le corps. هنا قالك مثل القوى مطبقة على هذا الجسم. Deuxièmement, قالك calculer la valeur minimum F0 de F nécessaire pour que le corps se mette en mouvement. قالك احسب لي القوة المطبقة تاع F0 باه تكون F في الموفمون، تكون عندها حركة. Troisièmement, calculer l'intensité de la force de frottement. صافي لهنا شدة القوة تاع الفروتمون et l'accélération اللي هو A. التسارع correspondant pour chacun des valeurs suivantes. حنا دوكا مدونا لهنا في l'accélération مدونا قالك احسب الاولى احسب لا فورس اي، والدوزيام قالك طولنا l'accélération، قالك حوس لي على l'accélération طولنا لا فورس de chaque force. هنا لا فورس دي تكون 25 نيوتن، دوزيام دي تكون 50، تروازيام كي تكون 75 نيوتن. دوكا حنا نروحو نحلو هذا التمرين. هذا هو حنا الاولى قالك بلي représente les forces agressement sur le corps. صافي نديرو القوة المطبقة على هذا الجسم. انا حنعاود نكمل غير في هذا باه ما نضاش نعاود نرسم. راني درت لكم لهنا لي فورس، عندنا البي اللي هي الجاذبية، عندنا منا سي ايغريك، وعندنا منا سي اكس. هنا هذا تاع الفروتمون، بس قالك بلي هنا شو قالك مدونا لو كوفيسيون دو فروتمون ستاتيك اي ديناميك. عندنا هذا هو سي اكس منا سي ايغريك. هذا كي يكون عندنا هذو لي فورس، هذا ريبريزونت لي فورس اغريسون سور لو كورب، صافي القوات اللي يحملها هذا الجسم. Deuxièmement, calculer la valeur minimum F0 de F nécessaire pour que le corps mette ce mouvement. هنا باه يكون الجسم في الموفمون لازم نديرو قانون نيوتن. Deuxièmement, la valeur minimum هنا appliquer le deuxième loi de Newton. هنا واش عندنا؟ أنا بتطبيق قانون ثاني لنيوتن، مجموع القوة يساوي MA. هنا عندنا P، عندنا F اللي هي هذه F، وعندنا C. C لهنا هي محصلة القوى ما بين سي إكس وسي إيغريك. هنا هذا على محور أو إكس وهذا على محور أو إيغريك يساوي MA. دوكا نروحو نسقطو على المحور أو إكس. واش غيكون عندنا؟ عندنا سي إكس بلس هكا بلس اف إكس، باسكو دي الاف عندها الإكس تاعها وعندها الإيغريك تاعها يساوي MA. هنا هذا شوية كي نسقطو هنا ديجا راهو الأو إكس راهو هكا الإكس والأو إيغريك راهو هكا من الإيغريك، صافي تولي ناقص سي إكس
زائد اف كوز الفا يساوي ام1 هكا، باسكو الاف ديجا راهي عندنا لهنا منا هكا، عندنا الاف كوز الفا راهي مع الاكس، وهذه راهي معاكسة تاعها، مادام راهي معاكسة صافي دائما نديرو ناقص، صافي نخرجو لهنا، نخرجو سي اكس ماذا تساوي، تولي لنا اف كوز الفا ناقص ام ا، هذه الاولى. دوكا نروحو على المحور او ياك، هنا عندنا سي إيكغيك بلس اف إيكغيك ناقص ام جي يساوي ام ا، صافي هنا كي نسقطو تولينا عندنا سي إيكغيك زائد اف سينوس الألفا ناقص ام جي يساوي ام ا، باسكو لهنا البي شوف راهو للأسفل، وعندنا المحور او إيكغيك تاعنا راهو للفوق، صافي نخرجو سي إيكغيك اللي هي تولي عندنا ام ا زائد ام جي، باسكو هذه تروح منا ناقص اف سينوس الالفا، هذه بالنسبة للثانية. وحنا واش عندنا بلي كوفيسيون عندنا هو هنا قالوا لنا اف زيرو، صافي لهنا ندو زعما اون جينيرال، هنا عندنا لو كوفيسيون او ماذا يساوي القيمة المطلقة تاع سي اكس على قيمة مطلقة تاع سي إيكغيك، صافي هنا نخرجو سي اكس ماذا تساوي هو لو كوفيسيون فوا سي إيكغيك، هذه هي. دوكا نروحو نعوضو سي اكس و سي إيكغيك بالقيمة تاعها، صافي تولي عندنا سي اكس يساوي لو كوفيسيون فوا سي إيكغيك، سي اكس واش عندنا هي اف كوز الفا ناقص ام ا يساوي لو كوفيسيون فوا سي إيكغيك اللي هو الام ا بلس الام جي ناقص اف سينوس الالفا. دوكا حنا نروحو نوزعو هذا لو كوفيسيون نوزعوهم على هذه المعاملات، صافي تولي عندنا اف كوز الفا ناقص الام ا يساوي لو كوفيسيون فوا ام ا بلس لو كوفيسيون فوا ام جي ناقص لو كوفيسيون فوا اف سينوس الالفا. هنا دوكا عندنا هذه المعادلة تاعنا، دوكا نروحو نجبدو الاف ماذا تساوي هذه لا فورس، صافي هنايا تولي عندنا لا فورس يساوي ام ا بلس الكوفيسيون فوا ام ا بلس لو كوفيسيون، هذا لو كوفيسيون فوا ام جي على لو كوز الفا بلس لو كوفيسيون سينوس الالفا. وحنا هذايا واش تمدلنا، وحنا ديجا شو قالك حوس لي على اف زيرو نيسيسير بور كو لو كورب سو ميتر او موفمون، هايوين قالك هذه الكلمة او موفمون، هنا الموفمون صافي واش يروح عندنا، صافي الام ا لاكسيليراسيون هذا يروح للزيرو، باسكو مجموع القوات تولي تساوي الصفر، صافي واش تولي لنا، تولي عندنا اف زيرو اللي هو حوست عليه هو لو كوفيسيون او موفمون، صافي اليو دي صافي ديناميك لي ام جي على كوز الفا بلس اليو دي سينوس الالفا، هذه هي. باسكو لهنا اليو دي هو ديناميك صافي تكون عندنا في الموفمون، وعندنا هنا تساوي للزيرو باسكو باسكو عندنا قالك باللي لو اف زيرو يكون في الموفمون. دوكا نروحو نعوضو هذه العباره بواش مدونا هما، صافي تولي عندي هنا تستلزم انه اف زيرو واش هي اليو دي مدوها لنا هي 0.15 والام هي 15 كيلوغرام، باسكو هنا لا فورس تكون بنيوتن في 10 جاذبية على كوز 45 ألفا مدوها لنا بلس 0.15 سينوس 45، صافي الاف زيرو يساوي 27.66 نيوتن، هذه هي الاف زيرو، هذه اللي مدوها لنا. دوكا نروحو للدوزيام، قالك كالكول لانتونسيتي اللي هو شدة القوة
اف دو فروتمون. هنا ديجا وقالك دو فروتمون، صافي يكون عندنا لو كوفيسيون اي لاكسيليراسيون كوريسبوندون بور شاكان فالور سويفون. هنا مادام قالك دو فروتمون صافي لهنا الاولى مادام قالنا الاولى تكون في الموفمون، صافي الدوزيام تكون في ستاتيك. صافي ستاتيك عندنا نفس القانون هذا اللي صبناه، هذا اللي صبناه لهنا، بغير في بلاصة اليو اي هذا في بلاصة اليو دي نديرو اليو اس. صافي تولي عندنا لا فورس اف يساوي عندنا نفس الطريقة، صافي تولي لنا اليو اس ام جي على كوز الفا بلس اليو اس سينوس الالفا. صافي تولي عندنا اليو اس اللي مدوها لنا 0.4 في 15 في 10 على كوز 45 بلس 0.4 سينوس 45. صافي الاف لهنا تمدلنا 60.6 نيوتن. وحنا نعرفو بلي دايما في ديناميك وستاتيك تكون ديفيرون الاخرى. هنايا في ستاتيك تكون عندنا الموفمون تاع لا فورس تكون اكبر مما في الديناميك. دوكا نروحو لاكسيليراسيون. قالك كالكول هنا ابخي مور هذا قالك لاكسيليراسيون كوريسبوندون بور شاكان فالور سويفون. هنا دوكا قالك حوسلي على لاكسيليراسيون، طولنا لا فالور تاع الاف الاولى الثانيه الثالثه، صافي كل وحده نحسبوها بوحدها. نروحو نعوضو. هنايا عندنا القانون اون جينيرال قال عندنا هذا، نعاودو نكتبو اف يساوي ام ان بلس او ام ان بلس او ام جي. هنا ما حددناش اسكو ندو ستاتيك ولا ديناميك سينوس الالفا. هنا مادام ما حددناش حنا نعرفو بلي لا فورس اللي هنا اللي مدوها لنا راهي غير تزيد، صافي لهنا ندو تاع ديناميك باسكو راهو ديجا راهو في الحركه، والاكسيليراسيون يكون غير في الحركه. وقادر ندوهم زعما دوكا حنا لهنا ما حددناش في التمرين اسكو ندو تاع ستاتيك ولا تاع ديناميك. صافي لهنا واش نروحو نخرجو الأ لاكسيليراسيون شحال يساوي، صافي تولي عندنا اف لي كوز الفا بلس او سينوس الالفا. هنا واش قلنا ديناميك يساوي ام ان بلس او دي، هنايا دي ام ان بلس اليو دي ام جي. صافي تولي عندنا اف كوز الفا بلس اليو دي سينوس الالفا يساوي، هنا نخرجو العامل المشترك اللي هو لاكسيليراسيون، تولي عندنا الام بلس اليو دي ام بلس اليو دي ام جي. هنا هذه تروح منا تولي بالموا، والاكسيليراسيون هنا مضروبة تولي مقسومة. صافي لاكسيليراسيون يولي عندنا اف لي كوز الفا بلس اليو دي سينوس الالفا موا يو دي ام جي على الام بلس اليو دي لي ام. هذا هو لاكسيليراسيون. ومن بعد نروحو نعوضو ديريكت في القيمة تاعو، ندو اف الاولى اللي مدوها لنا 25 ابري 50 ابري 75. عندنا الاف دي تكون هنا الاولى ندولي الاف يساوي 25 نيوتن، وهنايا الاف دي تولي هنايا قلنا 50 نيوتن، والتروازيام اف يولي 75 نيوتن. هنا نحسبو الاولى صافي الأ واش تساوي، تولي 25 لي كوز 45 بلس اليو دي اللي هو 0.4 سينوس 45 ناقص 0.4 في 15 في 10 اللي هي تاع الجاذبية، 15 تاع الكتلة على 15 بلس 0.4 في 15. هذه تمدلنا لاكسيليراسيون الاول، وهنايا لاكسيليراسيون دوزيام، وهنايا لاكسيليراسيون تخوازيام. هكا دوك انا نحسبهم هذوما لاكسيليراسيون. هذا حنا واش نشوفو بلي كل ما نزيدو في لا فورس كل ما لاكسيليراسيون راهو ينقص. صافي هذا هو ليكزارسيس تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا فهمتوا معنا. ما تنساوش ديروا تبارطاجوا هذا الفيديو، ديروا لي جيم ابوني، واللي ما فهمش حاجه ولا يحط لي في الكومونتير ولا يبعث لي في الايميل اللي هو كولا ميمي
تصيبوه لهنا في الفيديو، في الرابط تاع الفيديو، و بون كوراج.